وحده امريكانيه رفدت قضية على ولادها، وقيت عندها 4 سنين ولا 5 سنين. دخلوا اليوتيوب تلقاوها. كي كانوا صغار كانت تشري لهم وتشد ال reçu كي من هكا. حق ربي ماني، ادخلوا قصتها راه في اليوتيوب. والله والقانون نصفها، والله لا القانون نصفها. اي حاجة كانت تشريها لهم ملي كانت صغار دست ال reçu. كي قفلوا 18 سنة عطات لهم كاع المجموع شحال خسرت عليهم، قالت لهم رجعوهم لي. راحوا ولادها شكاو بها، القانون نصفها، قال لهم رجعوا دراهمكم. روحوا القصة راه في اليوتيوب، عندها عام ولا عام ونص ملي تفرجتها. مهما كان الانسان يحس بشوية انانية. معليش.